عندك آلام بالعضلات أثناء التمرين وإرهاق مبكر، البيتا ألانين هو الحل الأمثل. الجندي المجهول منتج البيتا ألانين. للأسف كثير من اللاعبين وخاصة اللاعبين بناء الأجسام يجهلون المزايا المهمة اللي ممكن يحصلون عليها من هذا المنتج، حيث تقدر تحصل على أقصى درجات التحمل والمطاولة والقوة أثناء التمرين. إضافة إلى ذلك يخلص أجسامنا من الآلام المزعجة اللي تصير بالعضلات أثناء التمرين. معلومة قيمة، يعتبر مكمل البيتا ألانين من المكملات المهمة إلى جميع الرياضيين بدون استثناء. أي رياضي يبحث عن المقاومة، المطاولة، الحدود القصوى للقوة أثناء التمرين، أكيد البيتا ألانين هو الحل الأمثل. هذا المنتج اللي هو عبارة عن حمض أميني يعمل على زيادة تكوين الكارنوسين. الكارنوسين اللي هو يشتغل على عضلاتنا، يقلل من المادة الحامضية اللي تتكون بالخلايا. بدور هذه المادة الحامضية إذا تكونت بشكل كبير راح تسوي عندنا إرهاق، ولذلك مثل ما قلت لكم راح يبعد عنا الإرهاق ويزيد من قوتنا. يعتبر البيتا ألانين من أهم المواد اللي تشتغل على مضاد الأكسدة. مضاد الأكسدة جدا مهم للعضلات ولكل الأعضاء الجسم. إضافة إلى ذلك يقلل من حمض اللاكتيك، هذا الحمض اللي إذا تواجد بالعضلة أو زادت النسبة مالته راح يصير عندنا آلام موجعة أثناء التمرين بالعضلات وراح تمنعنا عن التمرين. ميرياس جروب هي الوكيل الرئيسي والحصري لشركة FA والباد اس والنوكلر والبريميوم والاتاك.